الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه وأهل بيته أجمعين أما بعد. أولا نتقدم إلى الله سبحانه وتعالى بالشكر والامتنان على أنه منحنا هذه الفرصة الغالية والمناسبة السعيدة، فنرحب سعادة رئيس الحفلة فضيلة الأستاذ الشيخ الدكتور أبا صحبان روح القدس الندبي حفظه الله ورعاه من سويداء قلوبنا ترحيبا حارا بعواطف جياشة ومشاعر رقيقة بأنه قد شرفنا بقبول دعوتنا المتواضعة وشجعنا بقدوم الميمون. كما نرحب صاحب الحكم المحترم فضيلة الأستاذ مولانا محمد شميم الندبي حفظه الله ورعاه، فجزاهم الله جميعا أحسن الجزاء. الآن أبدأ الحفل بتلاوة القرآن العظيم، فأدعو الأخ سعد بن هارون أن يبدأ الحفل بتلاوة العظيم. ثلاث آيات طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. صدق الله العظيم. لا توقيع ولا تمهيد، ابدأ. نعم. أيها الإخوة، أريد أن أبدأ سلسلة الخطباء المساهمين، فأدعو الأخ المساهم الأول عمر فاروق بن أحمد علي أن يأتي ويخطب، فليتفضل مشكورا. الرئيس لا يقوم الأخ المساهم الأول عمر فاروق أن يأتي أمامنا وليخطب، فليتفضل مشكورا. الملاحظة: الجرس الأول يرن على دقيقتين والثاني على 3، وإذا ضرب الجرس الثاني فليترك المنصة. حامدا ومصليا أما بعد. رئيس الحفل المؤقر، حضرات الحكم، وإخوتي الأعزة، موضوع خطبتي في هذه الحفلة التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها السادة، التسامح مصطلح معاصر ولكن جذوره عميقة وقديمة، ولهذا المصطلح جانبان: جانب العفو والصفح والبعد عن كل ما يؤذي الآخر بدون سبب شرعي أو بدون أي سبب معقول. وقد حفل دين الإسلام بأكبر عدد من الآيات والنصوص والبنود يحث على اتخاذ مبدأ التسامح وتنفيذه في التعامل والتعايش مع المسلمين وغيرهم. يقول الله تبارك وتعالى وهو يخاطب نبيه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وهناك جمهرة من الآيات والأحاديث في هذا المعنى،
وأما الجانب الآخر من التسامح فهو قبول الآخر بدينه وعقيدته كإنسان خلقه الله مع النصح له والسعي لهدايته. وموقف الإسلام من هذا الجانب للتسامح واضح وصارم وحاسم، وهو قول الله عز وجل: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفسام لها. أيها المستمعون الكرام، هذه نزرة خاطفة على قاعدة التسامح والتضامن في القرآن الكريم. ولو عدنا إلى تاريخ نبينا لرأينا أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما هاجر إلى المدينة فعاهد اليهود والنصارى على مبدأ التعاون على البر والتقوى، بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الحضور أنزل وفودهم في المسجد وسمح لهم بإقامة الصلاة فيه وقام بنفسه على خدمتهم. فهل رأيتم أيها الشباب مثالا للتسامح أعلى وأجمل وأرقى وأبهى من هذا التسامح؟ لقد سمح لهم أن يؤدوا عبادتهم في المسجد مع الاختلاف في العقيدة. فهل رأيتم مثل هذا التسامح؟ وهناك أمثلة كثيرة من هذا النوع في تاريخ المسلمين. فالمسلمون حكموا بلاد النصارى وأبقوا النصارى، وحكموا بلاد الهندوس وأبقوا الهندوس، وكانت لهم القوة الكبرى في العالم، ولكن لم يستغلوا قوتهم. ولم يحدث في بلد من البلدان أن المسلمين أبادوا جنسا أو عنصرا أو طائفة لدينها أو لمذهبها، ولم يحدث هذا إطلاقا. وبالعكس من ذلك نجد أن دولة المسلمين في كثير من البلدان ذهبت وأبيد المسلمون عن الآخر على أساس الدين والعقيدة. وبالجملة أيها الحفل الكريم، فإن التسامح الديني في إسلامنا مما لا يعهد له مثيل في التاريخ الإسلامي والحضاري، وقد أجمع المؤرخون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك الثاني لابد من ترك المنصة. بعد ذلك أدعو الله على الدين أن يأتي أماما وليخطب. لابد من التزام الوقت. حامدا ومصليا. أما بعد، قال الله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. صدق الله العظيم. يا إخواننا، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. وحضرة الحكمان، فهذا هو المبدأ الكريم الذي يحتاج الإنسان إليه في كل عصر ومصر. وإذا لم يتبع الإنسان هذا المبدأ فلن تحصل له الراحة في الحياة. ولقد استطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم بجهود شاقته وتفاني في العمل لهداية الإنسان إلى مبدأ الحق والهداية والمساواة بين الإنسان والبشر، وأن يكون في حياة كل واحد منهم مبدأ التقوى، وهو الاحتياط في الحياة ورعاية الحق واتباعه في ذات نفسه وفي سلوكه مع غيره. قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته في هذه الدعوة وفي التربية الناس على مبدأ العبادة للإله الواحد واختيار التقوى في حياته. وترك رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعد حياته مسؤولية الدعوة إلى هداية الناس إلى الحق والعمل للمعروف واختيار التقوى في السيرة والمعاملات ميراثا لمن جاء بعدهم من المسلمين، وجعل المسلمين مسؤولين عن العمل في هذا المجال باختلاف الأزمان والبلدان. ولكن الذي يوصف له أن المسلمين تركوا أداء حق هذه المسؤولية، بل أصبحوا كغيرهم ممن لا يؤمنون بهذه القيم الإنسانية الرشيدة والسلوك على طريق الحق. ولا يمكن أن يعود العالم إلى الإنسانية الفاضلة إلا بالسير على طريق الإسلام الرشيد. أيها الفضلاء، إن الإنسان بالغ بالظاهر، إنه يركز عنايته على تجميل الجسم واللباس تركيزا بالغا
ويبذل اهتماما ووسعه لذلك مع أن الإسلام يؤكد على إصلاح القلب وتزكيته إن أهمية الإنسان عند الله بقلب صالح تركيزا بالغا أيها الفضلاء يجب على المسلمين أن يقوموا بالدعوة والتبليغ الحق ليستطيعوا أن يؤدوا مسؤولية الشهادة لذلك لابد لهم من أن يدركوا مقتضيات هذه المسؤولية لابد للدعوة أن يكونوا أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك أدعو الأخ محمد حسان أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الكريم، حضرات الحكم وإخواني في الله، موضوع حديثي معكم اليوم في هذه المناسبة الكريمة التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها السادة، إن الإسلام دين المحبة والمودة، ودين الأخوة والإنسانية، ودين الحرية والعدل. يقول الله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. إنه دين الأمن والسلام ودين الألفة والوئام. يقول الله تعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. إخواني في الله، جاء الإسلام في هذا العالم ليقضي على الهمجية والعصبية والنعرات الجاهلية. فقد قال رسول صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: يا أيها الناس، إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أيها الحفل الكريم، إن شريعتنا الإسلامية تحترم جميع الأديان وتمنع الإساءة إليها ولا ترضى بسب المخالفين ولو كانوا وثنيين. يقول الله تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. وإذا كان الاعتداء من الأعداء وجب رد العدوان والطغيان، وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. أيها السادة، إننا نرى في هذه الأيام أن المسلمين قد انقسموا إلى فئات وأحزاب وعصابات وجماعات. نرى التفرقة على اسم البريلوية والديوبندية والشيعة والسنة، كل حزب بما لديهم فرحون. ففي هذه الأوضاع المتفاقمة والظلمات الحالكة تعود المسؤولية إليكم. يجب عليكم أن تسلحوا بسلاح العلم والإيمان، تحلوا بالاعتدال والوسطية، وتخلقوا بالأخلاق الكريمة، وانشروا رسالة الأمن والسلام، وتمسكوا بالتصافح والتسامح، واجتنبوا العنف والتشديد والتكفير والتضليل. يسروا ولا تعسروا حتى تكون كلمة الله هي العليا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك أدعو الأخ محمد أسعد أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المقدس والمطهر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإن تعفوا وتصفحوا فإن الله غفور رحيم. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم، إخواني وأحبائي، موضوع حديثي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الإخوة الأحبة، التسامح من مستلزمات الإحسان، والإحسان أعلى درجات الإيمان.
وهو يقوي رابطة التآخي بين الأفراد والمجتمع ويجعلهم متحابين متحدين. قال الطبري عند قوله عز وجل: وإن تعفوا أيها المؤمنون أما سلف من صدهم إيجاهم عن الإسلام وتصفحوا لهم من عقوبتكم إيجاهم على ذلك وتغفروا لهم غير ذلك من الذنوب. وورد في الحديث الشريف: أفضل المؤمنين رجل سمح البيع وسمح الشراء وسمح القضاء وسمح الاقتداء. أيها الإخوة الأحبة، إذا سرحنا النظر على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وطالعنا صفحات السيرة النبوية والقرون المشهود لها بالخير، فينكشف علينا تماما سماحة الرسول صلى الله عليه وسلم مع أسارى غزوة بدر وفتح مكة. وأما الرسول صلى الله عليه وسلم فقد عامل الأسارى معاملة حسنة وقد وزع الأسارى 70 بين أصحابه وأمرهم أن يحسنوا إليهم، فكانوا يفضلونهم على أنفسهم في طعامهم. وكذلك أطلق أسارى بني المصطلق. ولما فتح مكة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقريش: ماذا تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. فقال: اذهبوا، لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لي ولكم. وكذلك منع المسلمين في غزوة خيبر. وأكتفي بهذه الكلمة. بعد ذلك يدعو الأخ مفيد الإسلام أن يأتي أمامنا وليخطب. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأراضين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الإخوة الصالحون، أوجه خطبة حول الموضوع التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. وزعت الموضوع لهذا اليوم على قسمين: الأول التسامح الديني، والثاني مسؤولياتنا نحوه. فالتسامح الديني أن الإسلام لقد أنشأ حضارتنا، فلم يذق ذرعا بالأديان السابقة، ولم يتعصب دون الآراء والمذاهب المختلفة، بل كان شعاره أن القرآن الكريم قد أخبرنا عنه: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ومن أجل ذلك كان من مبدأ حضارتنا في التسامح الديني أن الأديان السماوية كلها تستقي من معين واحد، كما قال تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك إلى آخره. أيها الإخوة الصالحون، وأن الأنبياء إخوة لا تفاضل بينهم من حيث الرسالة، كما قال تعالى: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلى آخره. أيها الإخوة، إن نظرنا في حكم الله تعالى لهذه الآية فنجد التسامح بين النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبين الأنبياء السابقين من البداية إلى النهاية، وأن الناس لا ينبغي أن يؤدي اختلافهم في أديانهم إلى أن يقتل بعضهم بعضا أو يتعدى بعضهم على بعض، بل يجب عليهم أن يتعاونوا على فعل الخير ومكافحة الشر، كما قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أما الفصل بينهم فيما يختلفون فيه فالله وحده هو الذي يحكم بينهم يوم القيامة، كما قال تعالى: فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ولكن التفاضل بين الناس في الحياة عند الرحمن يوم القيامة بقدر ما يقدم أحدهم لنفسه وللناس جميعا، كما قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: الخلق كلهم لعيال الله، أحبهم إليه أنفعهم لعياله. والثاني مسؤولياتنا في التسامح الديني: إن اختلف الناس في أديانهم إلى أن يجادل بعضهم بعضا، ولكن بالحسنى وفي دائرة الأدب والاحترام والإقناع والحجة،
كما قال تعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن ولا تجوز البذاءة مع المخالفين لحذاغتنا ولو كانوا وثنيين، كما قال تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. أيها الإخوة، أقول لكم بكامل الوعي والصواب وأنا أتأسف تأسفا كثيرا على أننا نتغافل في مسؤولية التسامح الديني حتى أخذ التسامح في الانهيار. أخيرا ألتمس منكم التماسا بالغا أن تكونوا قائمين بمسؤولية التسامح، عاملين على حكم الله تعالى وماشيين على طريقة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك يدعو الأخ عطاء الرحمن أن يأتي أماما وليخطب. في غيابه سعد بن هارون أن يأتي أماما وليخطب. حمده ومسليا. أما بعد، رئيس الحفل المؤقر، حضرات الحكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وقال موضع آخر: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. أيها الإخوان، فيبين من هاتين الآيتين الكريمتين إن ثقافة التسامح فضيلة إنسانية إسلامية حث عليها الدين الإسلامي وغرسها في نفوس وزمائر البشر من أجل التخلي عن المشاكل الاجتماعية والنفسية والخلقية والدينية كالكراهية والحقد والزرب والعنف والقلق التي تترك آثاراً مهمة في حياة الأفراد وداخل المجتمع البشري، وأن التسامح فضيلة أخلاقية إنسانية لضبط الاختلاف وتحقيق التعايش. فكرة التسامح من معانيها القدرة على تقبل الرأي الآخر والصبر الجميل على أشياء لا يحبها الإنسان ولا يستسقيها بل يعدها معاكسة لما يؤمن به. لذا فالتسامح يهدف إلى تجاوز سبل الانقسام نحو الانتماء لأصل الإنساني. أيها الإخوان، أما نزر الإسلام إلى الأديان الأخرى فهو نزر سمح، فقد سمى اليهود والنصارى أهل كتاب وسماهم أهل الذمة، وهما تسميتان في منتهى اللطف. أيها الإخوان، إن ثقافة التسامح تعمل على إزالة الحقد والكراهية الموجودة في زمائر البشر والابتعاد عن مفهوم العنف والجريمة، وتعمل أيضا على تنمية روح المواطنة والديمقراطية بين الأفراد من أجل خلق وعسالم بعيد عن مزاير التخلف الاجتماعي الذي يرتكز على ترسخ مبادئ الحقد والكراهية. إن ثقافة التسامح تضمن القدرة على تنمية الثقافة الدينية والاجتماعية والنفسية وتقوية العلاقات الاجتماعية بين الأفراد، وكذلك القدرة على نبذ التعصب والتشدد في القرار والإجراءات الاجتماعية، وتعزز الشعور بالتعاطف والرحمة والحنان في قلوب وزمائر البشر. أيها الإخوان، فينبغي لنا أن نسعى ونجتهد لنشر ثقافة التسامح في مجتمعنا، لأن التسامح يتضمن العيش بسلام مع الآخرين بدون أي مشاكل. وأكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله. بعد ذلك يدعو الأخ محمد ريحان أن يأتي أمامنا وليخطب، وهو أيضا من الغائبين. بعد ذلك مرضى معافية أن يأتي أمامنا وليخطب. حامدا ومسليا. أما بعد، رئيس الحفل المؤقر وحضرات الحكم وإخوتي في الدين، موضوع حديثي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الإخوة الأحبة،
الإسلام دين التسامح والرحمة، دين المحبة والبئام، دين قام بمراعاة حقوق الإنسان، فإنه لم يحل الإنسان أن كان جنسه أو مكانه أو مكانته أو زمان عيشه بمنزلة أرفع من تلك التي ينالها في ظلال الدين الحنيف، دين ربنا، دين الإسلام العظيم. وما ذلك إلا لأن الإسلام دين عالمي، ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسل للعالمين كافة، ولم يكن كإخوانه الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام الذين أرسلوا لأقوامهم خاصة. أيها الإخوة الأحبة، وحين يؤذن أي باحث منصف بين مبادئ حقوق الإنسان التي حواها وبين حقوق الإنسان في الإسلام، يلحظ التمييز الواضح الذي سبق به الإسلام ما تفتقت عنه أفكار البشر في مبادئ حقوقهم من حيث الشمول والسعة والعمق ومراعاة حاجات الإنسان الحقيقية التي تحقق له المنافع وتدفع عنه المضار. ويتضح من الدراسة الموضوعية المتجردة عن الأهواء أنه ليس هناك دين من الأديان أو شريعة من الشرائع على ظهر الأرض أفادت في تقرير هذه الحقوق وتفصيلها وتبيينها وإظهارها في صورة صادقة مثل ما فعل الإسلام العظيم. أيها الإخوة الأحبة، ولم تقتصر الشريعة الإسلامية على إسباغ الحقوق على أهلها المؤمنين بالإسلام، بل إن مما يتميز الشريعة عن غيرها أنها قد أسهمت غير المسلمين مع المسلمين في كثير من الحقوق العامة، وهو ما لم ينله الإنسان في دين آخر ولا في نظم أخرى. والحقوق العامة لغير المسلمين كثيرة، منها حقهم في حفظ كرامتهم الإنسانية، حقهم في معتقدهم، حقهم في التزام شرعهم، حقهم في حفظ دمائهم، حقهم في حفظ أموالهم وأعراضهم، حقهم في المعاملة الحسنة، حقهم في التكافل الاجتماعي. وكل ذلك دلت عليه نصوص الكتاب والسنة، نصوص الكتاب والسنة، وترجمه عمليا ما كان من صنيع الكتاب والسنة. فما أبشع وأعظم جريمة من تجرأ على حرمات الله وظلم عباده وأخاف المسلمين والمقيمين بينهم، فويل له ثم ويل له من عذاب الله تعالى ونقمته ومن دعوة تحيط به. ونسأل الله أن يكشف ستره ويفزح أمره، والله المستعان وعليه التكلان. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك يدعو الأخ محمد أشرف أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه محمد أكرم أن يأتي أمامنا وليخطب، وهو أيضا من الغائبين. بعده محمد حمزة أيضا من الغائبين. بعد ذلك شوكة رسول. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، أصحاب الحكم والمستمعين الكرام، موضوع حديثي معكم اليوم التسامح الديني في الإسلام. إن الله سبحانه وتعالى خلق الناس في هذه الدنيا ووهب لهم عقولا سليمة ليهتدوا بها إلى الحق، ولكنه منح لهم الحرية في اعتناق ما يدينون به، فلا حاجة إلى الإكراه والإجبار، ولا ضرورة إلى الغلبة والسطوة. ومن هنا تتجلى حقيقة التسامح والسلم. يعلن القرآن عن هذه الحقيقة صارخا مجلجلا: لا إكراه في الدين. وقال سبحانه وتعالى: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. وذلك لأن الشدة والعنف في هذا الباب يؤدي إلى شرور وفتن لا أرجاع لها، وإلى بلايا ومحن لا حدود لها. فالتسامح في الدين
ضرورة بشرية وحاجة عالمية حتى يعيش الناس في أجواء الهدوء والطمأنينة والسكينة والمحبة والسلام. أيها السادة، إن الإسلام هو دين الواحد، كما قال الله تبارك وتعالى: إن فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم. فالتسامح في الدين ضرورة بشرية وحاجة عالمية حتى يعيش الناس. إن الله سبحانه وتعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وقال سبحانه وتعالى: ولا تعثوا في الأرض مفسدين، وقال سبحانه وتعالى: ولا تبغوا الفساد في الأرض. أيها السادة، مما يدل دلالة ناصعة قاطعة على التسامح الديني في الإسلام أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما قدم المدينة المنورة وجمع شتى القبائل والعشائر. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك دعا الأخ شيخ مختار أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه عتيق الرحمن أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وزملاء الأعزة، إني أريد أن ألقي إليكم في هذه الحفلة المباركة السنوية الجائزية خطبة وجيزة حول الموضوع التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الإخوة، إن السماحة في الإسلام تتجلى في كل أمر من أمورها، من مسالكها ودروبها ونظمها. إن السماحة في الإسلام تتجلى في كل أمر من أمورها، من مسالكها ودروبها ونظمها. وقال الله تبارك وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: اسمح يسمح لك. إن التاريخ خير شاهد لعفو رسول الله صلى الله عليه وسلم وسماحه، إنه عفا عن كل معتد مسيء جاءه تائبا، وإنه كان يشيع جنازاتهم ويحضر ولائمهم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك إرشادا وتعليما للمسلمين. فعلينا أن نلتزم التسامح الديني في هذه السورة الحرجة الزيقة، ونبثه في كل مكان وفي كل زمان وفي كل بلاد وفي كل مسالك وفي كل مناطق، كي يظهر على الأغيار حقائق الإسلام، فيدخلون في الإسلام متأثرين عن أخلاقنا وحضارتنا وديننا وإسلامنا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا العمل به. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك دعا الأخ محمد فرحان. في غيابه محمد سهيل بن هشام أن يأتي أمامنا وليخطب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وأساتذة المكرم وإخوتي في الدين، أنا أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة في هذه الحفلة السنوية الخطابية حول الموضوع التسامح الديني. يا إخواني،
حث الإسلام المؤمنين على التحمل والتمسك بالعفو والتسامح، وقد يتعرض الإنسان للإساءة أو للعديد من المشكلات التي تحدث بينه وبين آخرين، ما يدفعه إلى التشاجر معهم أو مقاطعتهم في كثير من الأحيان. يا إخواني، الإسلام دين التسامح والمحبة والسلام، وقد قال الله تبارك وتعالى عباده إلى التسامح في آيات كثيرة. قال الله تعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أيها الإخوة المؤمنون، حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على التسامح والعفو، وكان سيرته صلى الله عليه وسلم مليئة بالعفو والتسامح، وقد جعل الإسلام العفو والتسامح للإساءة. أيها المستمعون الكرام، وقد أمر الله تعالى المسلمين بالتعايش مع أصحاب الديانات الأخرى، بالتعايش السلمي معهم وملاطفتهم وتمدد إليهم. وقال الله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. أيها الإخوة في الإسلام، وقد محى الإسلام الجاهلية وما فيها من محرمات وأباطيل، ومنها العصبية العرقية أو الإقليمية. أيها الإخوة المؤمنون، دعا الإسلام إلى البر والإحسان والمعاملة الحسنة مع غير المسلمين، وقال الله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك أدعو الأخ محمد أعرف أن يأتي أمامنا وليخطب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فرئيس المسابقة الخطابية وحضرات لجنة التحكيم والمستمعون الكرام، موضوع حديثي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها السادة، إن الله سبحانه وتعالى خلق الناس في هذه الدنيا ووهب لهم عقولا سليمة ليهتدوا بها إلى الحق، ولكنه منح لهم الحرية في اعتناق ما يدينون به، فلا حاجة إلى الإكراه والإجبار ولا ضرورة إلى الغلبة والسطوة. ومن هنا تتجلى حقيقة التسامح والسلم. يعلن القرآن عن هذه الحقيقة مدويا مجلجلا: لا إكراه في الدين. وقال تعالى: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. وذلك لأن الشدة والعنف في هذا الباب يؤدي إلى شرور وفتن لا أرجاء لها، وإلى بلايا ومحن لا حدود لها. فالتسامح في الدين ضرورة بشرية وحاجة عالمية حتى يعيش الناس في أجواء الهدوء والطمأنينة والسكينة والمحبة والسلام. أيها الإخوة،
ولما أن الإسلام دين الفطرة كما قال الله تعالى فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. فالتسامح والسلم مبدأ من مبادئ التي عمق الإسلام جذورها في نفوس المسلمين. ونرى كتاب الله تعالى يلهج بالدعوة إلى نشر الصلاح والأمن والسلام. وقال الله تعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وقال تعالى ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أيها الإخوة، مما يدل دلالة ناصعة قاطعة على التسامح الديني في الإسلام حينما قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة جمع شتى القبائل والعشائر. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك أدوى الأخ أرسل حسام أن يأتي أمامنا وليخطب. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي المبعوث في آخر الزمان. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة، أصحاب الحكم، والحاضرين الكرام، موضوع خطبتي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤوليتنا نحوه. أيها السادة الأفاضل، إن الإسلام قد جاء بالحب والتسامح والصفح وحسن التعايش مع البشر كافة، ووطد في نفوس أبنائه عددا من المفاهيم والأسس من أجل ترسيخ هذا الخلق العظيم ليكون معها وحدة متينة من الأخلاق الراقية التي تسهم في وحدة الأمة ورفعتها والعيش بأمن وسلام ومحبة وتآلف. ومن تلك المفاهيم العفو والتسامح والصفح عن المسيء وعدم الظلم والصبر على الأذى وتحمل المكروه والكف عن الإيذاء واحتساب الأجر من الله تعالى. أيها السادة الأفاضل، لا غرو أن موضوع التسامح من الموضوعات المهمة والحاجة إليه ضرورة ملحة، فالموضوع ذو قيمة علمية متعددة، إذ فيه إبراز لجانب عظيم من جوانب الصورة الحقيقة للإسلام. ففي شريعتنا الغراء وديننا الإسلامي الحنيف كنوز ينبغي أن تستثمر وتثرى من أسس التعامل الإنساني وقيم التسامح مع غير المسلمين وتنظيم العلاقة معهم وخلق جو الأخوة والمودة دون إنشاء الفوضى والخلافات والنزاعات خلال العصور الزاهية بالتعايش. عبر تاريخنا الإسلامي المنير ذكر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ويقول تعالى أيضا: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. يتبين من هاتين الآيتين الكريمتين أن ثقافة التسامح فضيلة إنسانية حث عليها الدين وغرسها في نفوس وضمائر البشر من أجل التخلي عن المشاكل الاجتماعية والنفسية والثقافية والدينية كالكراهية والحقد والضغينة والعنف والتشدد والقلق والاضطراب وغير ذلك من مختلف الويلات والشدائد والأخلاق الكريهة والعادات الخسيسة. وأكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك أدعو الأخ أسامة نظير أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه عبد الله خان أن يأتي أمامنا وليخطب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، كما قال الشاعر: إن التسامح شرعة الخلاق، دين أتى بمكارم الأخلاق.
فالأرض أرض الله تجمعنا معا حتى نعيش بألفة ووفاق. رئيس الحفل الكريم، حضرات أصحاب الحكم، أساتذتي الأجلة، إخوتي الأعزاء، خطبة الموضوع اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. إنما يجب تسليط الضوء عليه هو أهمية التسامح الديني، تتمثل في كونه ذا بعد وجودي، أي أنه ضرورة الوجود نفسه. ولتوضيح ذلك يمكن الإلماع إلى أن سنة الوجود قد اقتضت أن يكون وجود الناس على الأرض في شكل تجمعات بشرية، وإن اتفقت فيما يجمع بينها من وحدة الأصل والحاجة إلى التجمع والحرص والرغبة في التمكن من مقومات الحياة والسعي في إقامة التمدن والعمران والتوقي إلى الارتقاء والتقدم، فإنها قد تباينت فيما تتفرد به كل مجموعة من خصوصية عرقية ودينية وبيئية وثقافية. وقد صرح القرآن بهذه الحقيقة الوجودية فقال: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. أيها الإخوة، التسامح له قيمة عظيمة، وأحد المبادئ الإنسانية التي حولها الإسلام إلى واقع يتعامل به المسلم في حياته اليومية العملية، بنسيان الماضي المؤلم بكامل إرادته والتنازل عن حقه فيما يلحقه من الآخرين من إيذاء، والتنازل نابع من قوة إيمان ورغبة صديقه في طيب العيش والمقام في الآخرة. التسامح ليس تنازل عن الحقوق بالذل والمهانة، بل هو نابع من صفاء القلوب وما غلب عليها من الحب والعطف والرحمة والتعاطف. أيها الإخوان، هذا من مسؤولياتنا أن من الواضح التسامح الديني هو التعايش بين الأديان وحرية ممارسة الشعائر الدينية بعيداً عن التعصب المفسد، واحترام أدب الحوار والتخاطب واللقاء، ويقبل الآخر رغم اختلاف لونه أو عرقه. إن التسامح الثقافي يتبلور من عدم التعصب للأفكار والثقافة الشخصية للفرد، فإنه يتطلب حوارا وتخاطبا مع الآخر والحق في الاجتهاد والإبداع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك يدعو الأخ دلواس برويز أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه سليمان أن يأتي أمامنا وليخطب، وهو أيضا من الغائبين. بعده حيدر علي أن يأتي أمامنا وليخطب. حيدر علي أيضا من الغائبين. بعده محمد عاصم أن يأتي أمامنا وليخطب، وهو أيضا من الغائبين. محمد أنس أن يأتي أمامنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم، خطبتي اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. حث الإسلام المؤمنين على التحلي والتمسك بالعفو والتسامح. الإسلام دين التسامح والمحبة والسلام، والله هو السلام، ودعا الله تبارك وتعالى عباده إلى التسامح. إن الإسلام دين المحبة والسلام، وقد ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا أفضل الأمثلة. وعاش النبي صلى الله عليه وسلم مع ديانات الأصحاب الأخرى، وقد تركهم يمارسون على معاشرهم ومعتقداتهم وعباداتهم وصلبانهم وطقوسهم، لأن الأحكام الإلهي، لأن الشريعة الإلهي على البشر كلهم من دون تفريق بين أبيض ولا أسود، ومن دون تفريق بين ديانة وديانة ومنطقة ومنطقة، لأن هذه الرسالة العالمية العظيمة
شملت الشرق والغرب والشمال والجنوب، لأن هذه الأحكام أحكامات من بدايته إلى نهايتها، من مهدها إلى لحدها. ونادى النبي صلى الله عليه وسلم الناس كلهم ملحدهم ودهريهم وكافرهم ومشركهم وغيرهم، وعننهم جميعا. وعاد النظام الإلهي الرباني الوحداني، وأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبسط الأمن والسلام من جزيرة العرب إلى أندلس، ومن جزيرة العرب إلى تركستان والصين. ويريد دين التسامح أن يخرج الناس من الفوضى والدمار والهلاك إلى كل ما فيه سلام ورحمة، لأن الله تبارك وتعالى هو رب العالمين ومحمد رحمة للعالمين. وهذا ما كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى هرقل وإلى كسرى وإلى مقوقس وإلى النجاشي. فلما كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى هرقل فقال من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم: سلام على من اتبع الهدى، أسلم تسلم أسلم تسلم. وأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبين أن الإسلام يمحد السلام والرحمة والتسامح، فعلينا أن نتمسك بالتسامح الدينية والصفح والعفو. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم. بعد ذلك أدعو الأخ نظام الدين أن يأتي أماما وليخطب. في غيابه عبد الماجد أيضا من الغائبين. بعد ذلك عتيق الرحمن أيضا من الغائبين. بعده محمد أويس أن يأتي أمامنا وليخطب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وزملائي في الدروس، نعني بالتسامح الديني أن يكون لكل فرد في الأمة حق في أن يعتقد ما يراه حقا، وأن تكون له الحرية في تأدية شعائر دينه كما يشاء. ولننظر إلى الإسلام في ضوء هذا التعريف، نرى أنه من حيث مبادئه وتعاليمه الأصلية هو أرقى الأديان في تحقيق هذه المبادئ. فالمسلمون في عهد نزول القرآن أي عهد النبي صلى الله عليه وسلم لم يكونوا إلا مذهبا واحدا، ولكن قد يكون هناك بينهم اختلاف في الاجتهاد أو اختلاف في تطبيق المبادئ الإسلامية، ولكن لم يتعد هذا أن يكون في مسائل جزئية لا ينطبق عليها كلمة مذهب. وهناك أقوال ماثورة تدعو إلى التسامح مثل ما شاع بين المسلمين اختلاف أمة رحمة، وكان هذا سببا في سعة الصدر بين أهل المذاهب المختلفة من حنفي وشافعي ومالكي وحنبلي، فلا يكفر مسلم بارتكابه ذنبا ما دام غير مستحل له. ومهما اختلف المسلمون في المذاهب والآراء والأقوال فيما هل محل للاجتهاد والنظر، فلا يصح أن يكفر أحد منهم. فيا أيها السادة الأفاضل، الإسلام يعترف بنبوة الأنبياء السابقين وبكون تعاليمهم واحدة وكلها من عند الله، فلا غرو بعد ذلك كله أن يكون الإسلام سمحا مسالما، حتى لقد نصح أتباعه بأنهم إذا دخلوا في جدال مع اليهود والنصارى بشأن الدين جادلوهم بالحسنى. لذلك قال الله عز وجل: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. ولكن يا أيها العلماء، يا أيها الطلاب، فيا أسفا فيا عجبا كيف أوروبا مع تقدمها في فهم الحرية وجدها المتواصل في بناء حياتها على العلم لا على العواطف ما زالت بعبدة عن تحقيق التسامح الديني بالمعنى الذي شرحته في صدر المقال. فبالأمس قرأنا كيف هتلر بيهود ألمانيا، وبالأمس قرأنا كيف اجتهد الشيوعيون الدين وحاربوا شعائره، وبالأمس قرأنا كيف حاربت أوروبا المسلمين العرب في فلسطين وخاصة في بلادنا. انظروا يا أيها العلماء كيف تحارب المنظمة الهندوسية المسلمين في الهند.
وأخيرا، فهل للمسلمين أن يكونوا على وعي قوي صحيح ويفهموا بعد طول هذه التجارب التي ذكرت بعضها أنه لم يعد هناك وجه للخلاف بين حنفي وشافعي ومالكي وحنبلي وبين سني وشيعي وزيدي وغير ذلك من المذاهب، لأنهم لو رجعوا إلى أصل دينهم ما وجدوا لهذا الخلاف محلا. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله. بعد ذلك يدعو الأخ عاصف خان أن يأتي أمامنا وليخطب. بعده محمد اشتياق أن يأتي أمامنا وليخطب. حامدا ومصليا، أما بعد، رئيس الحفل الموقر، حضرات الحكم وإخواني في الله، موضوع خطبتي معكم اليوم في هذه الحفلة المباركة التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الإخوة، مصطلح متداول يكثر في هذه الأيام، وكل جماعة وكل فئة تريد أن تتصف ديانتهم وجماعتهم بهذا المصطلح، وكثر الكلام عنه هذه الأيام. التسامح الديني، المحبة والأخوة والعاطفة والرحمة. ثم بعد ذلك يوصف ديننا بأنه دين لا يعرف التسامح. إذا عدنا إلى تاريخنا الإسلامي لرأينا أن الله عز وجل أسس في القرآن الكريم قاعدة التسامح، لا إكراه في الدين. هذه هي القاعدة الأساسية في مبدأ التسامح. أيها الإخوة، لا يجوز لك أن تجبر أحدا على الدخول في دينك، والدليل ربك قال في القرآن الكريم لا إكراه في الدين. أكد الإسلام على هذا التسامح الديني والتضامن الإسلامي تأكيدا جوهريا، لأن بها الأمة المسلمة من بين الأمم الأخرى. وكلما قوي هذا التسامح والارتباط قوت الأمة الإسلامية، وكلما ضعفت الأمة الإسلامية وصارت غرضا للأعداء ووقعت في الذلة والمسكنة. كما ورد في الحديث الشريف النبوي: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. أيها الإخوة، لو راجعتم سيرة نبيكم صلى الله عليه وسلم لرأيتم التسامح والتضامن في أعلى وأجمل وأرقى وأبهى صوره وأشكاله. عندما كانت جاءت الوفود صلى الله عليه وسلم، وكان الحبيب صلى الله عليه وسلم يستقبلهم في المسجد، ومن المعلوم أن المسجد هو المقر الأساس في حياة المسلمين، كان هو مجلس القضاء وللعبادة، ولكن مع ذلك كان الرسول صلى الله عليه وسلم يستقبل الوفود فيه. ها هو وفد النصارى والحبشة، أين استقبلهم؟ استقبلهم في المسجد، لأن استقبلهم في المسجد أرادوا إذا جاء وقت الصلاة أرادوا أن يعبدوا عبادة الله، وأرادوا أن يعبدوا شعائر دينهم. فقامت مجموعة من الصحابة يريدون أن يمنعوا النصارى من أداء عبادتهم. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لهم: دعوهم لقد سمح لهم أن يؤدوا عبادتهم فيه مع الاختلاف في العقيدة. قال الله تبارك وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. أرأيتم مثل هذا التسامح؟ بل أكثر من ذلك، وله أمثلة كثيرة في تاريخنا. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك يدعو الأخ سيف الإسلام أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله العزيز الغفار، يقلب الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والصلاة والسلام على نبينا المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه وأتباعه الأبرار الأخيار إلى يوم القرار. أما بعد، حضرة الرئيس المحترم وحضرات الحكم، إخواني في الله،
إني أريد أن أقدم إليكم كلمات عديدة تدور حول الموضوع المحدد التسامح الديني ومسؤوليتنا نحوه. أيها الإخوة الأعزة الأحبة، إن في الإسلام يعد التسامح من المبادئ والأخلاق الإسلامية، ويراد به الرفق بالمعاملة ومقابلة السيئة بالحسنة لتحقيق التواصل مع الآخرين ودعوتهم للإسلام والاستفادة منهم دون التساهل أو التنازل عن الثوابت والقيم، حيث قال الله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فقد أمر الله تعالى بالتسامح والإعراض عن الجاهلين وغض الطرف عن الإساءة عما قد يتعرض له المسلم من صور الأذى المختلفة بعد إقامة المعروف والدعوة إليه. وتجدر الإشارة إلى أنه ينبغي للمسلم أن يكون منطلقة وباعثة في التحلي والاتصاف بالتسامح وطاعة الله تعالى ونيل مرضاته، وذلك لقوله تعالى: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الإسلام دين التسامح والمحبة والسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت بالحنفية السمحة. وللتسامح قيمة كبرى في الإسلام، فهو نابع من السماحة بكل ما تعنيه الكلمة من حرية ومساواة ومن غير تفوق جنسي أو تمييز عنصري. أيها المستمعون الكرام، إن سيرة النبي الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم تحتوي على أروع صور التسامح والعدل متمثلة بشخصه الكريم ومعاملته مع المسلمين وغير المسلمين. إن التسامح حقيقة ثابتة أيدتها الآيات المحكمات في كتاب الله العزيز والتزم بها المسلمون، لأن الإسلام دين كامل شامل ونظام متكامل يمتاز بين سائر النظم الأخرى في الدنيا كلها. في الحقيقة أن هذا الدين دين الرحمة والأمن ودين العدل والمساواة بين الناس صغيرهم وكبيرهم ضعيفهم وقويهم. لذلك يجب علينا وعليكم أن توجهوا إلى هذا التسامح وتؤدوا مسؤولياتكم في كل مجال من مجالات الحياة الفردية الجماعية. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك أيها الأخ مصباح الدين أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه محمد سرتاج أن يأتي أمامنا وليخطب، وهو أيضا من الغائبين. محمد جنيد أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة الموقر وحضرات الحكم وإخواني في الله، كم من تهم ألصقها بالإسلام والإسلام منها بريء، يخرج علينا أعداؤنا عند كل باقية فيدعون أن الإسلام دين يدعو أبناءه إلى الإرهاب والتطرف، وأن الإسلام دين قتل وسفك لدماء وتربيع للآمنين. يزعمون أنه دين همجي يعلم معتنيقه الشراسة والوحشية، ولكن الواقع هو العكس. إن الدين الإسلامي الحنيف يدعو إلى التواصل والتعايش والتسامح والتراحم بين أتباع الديانات كافة، وجعل العلاقة بين الناس جميعا، فالناس على اختلاف ألوانهم ولغاتهم وعقائدهم إخوة في الإنسانية. فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد. ونلمح هذا من خلال تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع مجتمع المدينة، حيث أسس نظاما عاما هدفه التعايش السلمي. ومن مظاهر التسامح الديني في حضارتنا أن كثيرا من الكنائس كان يصلي فيها المسلمون والمسيحيون في وقت واحد إبان الفتح الإسلامي. أيها الحضور، فإن التسامح الديني في حضارتنا لا يعهد له مثيل في العصور الماضية،
وقد أجمع المؤرخون الغربيون ممن يحترمون الحق على هذا التسامح وأشادوا به. يقول المؤرخ الفرنسي جوستاف لوبان: إن الأمم لم تعرف فاتحين راحمين متساحمين مثل العرب، ولا دينا سمحا مثل دينهم. يا أبناء الإسلام، خرقوا نداء النفرة والتعصب، وقوموا بمسؤولياتكم وواجباتكم، وأدوا دوركم الهام نحو التسامح الديني في الإسلام. واذكروا قول نبيكم: الخلق عيال الله، فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. ولا تناسوا يوما تاريخيا إذ قال حبيبكم: اذهبوا وأنتم الطلقاء، إنكم أمة منارة العفو والصفح، وما علينا إلا البلاغ. بعد ذلك أدعو الأخ محمد علاء الدين أن يأتي أمامنا وليخطب. في غيابه محمد سيف أنصاري أن يأتي أمامنا وليخطب. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. رئيس الحفلة المؤقر وحضرات الحكم والمستمعون الكرام، موضوع خطبتي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها السادة الأفاضل، فإن التسامح هو اللين، وهو نوع من أنواع الإحسان إلى النفوس التي جبلت على حب من أحسن إليها. فإن التسامح له أهمية كبيرة في ترسيخ دعائم الأمن والاستقرار في المجتمعات وتقويم العلاقات الإنسانية. لقد أمر الله تعالى رسوله بأعلى درجات التسامح، فقال له تعالى: فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ولم تقتصر سماحة النبي صلى الله عليه وسلم مع المسلمين فقط، بل شملت أهل الكتاب والمشركين أثناء الحرب، فقد أوصى بالقبط خيرا، وثبت عنه أنه قال: إذا فتحتم مصر فاستوصوا بالقبط خيرا فإن لهم ذمة ورحمة. أيها السادة، ولا شك أن العفو والتسامح والعدل والمعاملة الحسنة التي يبداها المسلمون لغيرهم ليست طارئة وغريبة عليهم، وإنما هي منطلقة من أسس دينهم. فالإسلام حفظ كرامة الإنسان وأمر بالعدل مع العدو المبين، فالله كرم بني آدم وأمر بمراعاة شعور الآخرين، ولم يرغم أحدا منهم في الدخول إلى الإسلام، بل قال: لا إكراه في الدين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أمر أميرا على جيش أو على سرية أوصاه بقوله: لا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا، وإذا لقيت عدوك من المشركين فادعوهم إلى 3 خصال، فأيتهن ما أجابوك فاقبل منهم وكف عنهم. فقد جاء في وصية الصديق رضي الله عنه لجيش الأسامة حين بعثه إلى الروم: أوصيكم ب10، حتى ذكر فيه: لا تحرقوا نخلا ولا تقطعوا شجرا مثمرا، وسوف تمرون بأقوام قد فرغوا أنفسهم في الصوامع فدعوهم على حالهم ولا تتعرضوا لهم. أيها السادة، كتب النصارى إلى أمير الجيوش الإسلامية أبي عبيدة بن جراح يقولون له: يا معشر المسلمين، أنتم أحب إلينا من الروم، وإن كانوا على ديننا أنتم أوفى لنا وأرفوا بنا وأحسن ولاية علينا، ولكنهم غلبونا على أمرنا وعلى منازلنا. وأحداث التاريخ في هذا كثيرة لا تعد ولا تحصى. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك أدعو الأخ عبيد الرحمن أن يأتي أمامنا وليخطب، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، أمرنا باليسر والسماحة ونهانا عن الغلظة والفظاظة، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل
وحضرات الحكم وإخواني الأحبة، موضوع خطبتي معكم اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. إخواني في الله، كم من تهم ألصقوها بالإسلام والإسلام منها بريء، يخرج علينا أعداؤنا عند كل واقعة فيدعون أن الإسلام دين يدعو أبناءه وأتباعه إلى الإرهاب والتطرف، وإن الإسلام دين قتل وسفك لدماء وترويع للآمنين. يزعمون أنه دين همجي يعلم معتنقه الشراسة والوحشية، ولكن الواقع هو العكس. إن الدين الإسلامي الحنيف يدعو إلى التواصل والتعايش والتسامح والتراحم بين أتباع الديانات كافة، وجعل العلاقة بين الناس قائمة على أساس التعارف والتألف. فقال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، فالناس على اختلاف ألوانهم ولغاتهم وعقائدهم ودياناتهم إخوة في الإنسانية. أيها الإخوة، فإن التسامح الديني في حضارتنا لا يعهد له مثيل في العصور الماضية، ولقد أجمع المؤرخون الغربيون ممن يحترمون الحق على هذا التسامح وأشادوا به. يقول المستر مارك سايكس في وصف الإمبراطورية الإسلامية في عهد الرشيد: كان المسيحيون والوثنيون واليهود والمسلمون على السواء يعملون في خدمة الحكومة. ويقول المؤرخ الفرنسي جوشاف لوبون أن الأمم لم تعرف فاتحين راحمين متسامحين مثل العرب، ولا دينا سمحا مثل دينهم. أيها الشباب، خرقوا رداء النفرة والتعصب، وقوموا بمسؤولياتكم وواجباتكم، وأدوا دوركم الهام نحو التسامح الديني في الإسلام. واذكروا قول نبيكم: الخلق عيال الله، فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. ولا تناسوا يوما تاريخيا إذ قال حبيبكم: اذهبوا فأنتم الطلقاء، وعيشوا حياة الأمن والأمان والسلامة والإطمئنان، واجتنبوا كل الاجتناب عن إلحاق الفزع والجزع، وكونوا عباد رب واحد وأبناء أب واحد، وتعاملوا مع الأعداء بمبدأ التسامح، واعطوهم الأمان الكامل. إنكم أمة منارة العفو والصف، وما علينا إلا البلاغ. بعد ذلك أدعو الأخ آصف خان أن يأتي أماما وليخطب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه الميامين. أما بعد، حضرة الرئيس لهذه الحفلة وحضرات الحكم والمستمعين الكرام، إنني أريد أن أخطب أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. إخواني، نتصور بالتسامح الديني أن يكون لكل فرد في الأمة حق فيما يعتقد وما يراه حقا، وأن تكون له الحرية في تأدية شعائر دينه كما يشاء، وأن يكون أهل الأديان المختلفة أمام قوانين الدولة سواء مستوى. ولننظر إلى الإسلام في ضوء هذا التعريف، نرى أنه من حيث في مبادئه وتعاليمه الأصلية هو أرقى الأديان كلها في تحقيق هذه المبادئيات والتعليمات الكبرى. ولكن الآن الأوضاع التي يعيشها المسلمون في كل ناحية من أنواع العالم تتطلب بهذا التسامح الديني للخروج من المشاكل والمآزق ولإزالة العقبات والعراقيل
والعراقيل الموضوعة في سبيلهم، ولما لا يستطيع المسلمون حكومات وشعوبا نصرة الإسلام والمسلمين وإلى إيجاد التسامح الديني والإخاء الإسلامي ليكون صوت الإسلام أرفع ومكانة أعز وأقوى كما تفعل الأمم الأخرى من اليهود والنصارى والهندوس والمجوس. إن هذا تغييرا بسيطا في جهوري في سياسة العالم، ولا يمكن كل ذلك إلا بالتسامح الديني. واليوم في العالم كله بأشد حاجة إلى التسامح والتضامن. أيها الفضلاء، نيطت بهذه الأمة الإسلامية مسؤولية الوصاية على العالم والحسبة على الأخلاق والاتجاهات وسلوك الأفراد والأمم، ومسؤولية القيام بالقسط والشهادة لله، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله، ومسؤولية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في تحقيق هذه المبادئات والمسؤوليات المذكورة كما يشاء. أكتفي بهذه الكلمة وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك دعا الأخ شيخ عبد الله أن يأتي أمامنا وليخطب، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، أما بعد. رئيس الحفل المؤقر وحضرات الحكم وإخوتي الأحبة، موضوع خطابتي اليوم التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الإخوة، أولاً أعرفكم عن التسامح لغة واصطلاحاً، ثم أحاول أن نلقي ضوءاً طفيفاً على أهميته وفضيلته وثمراته ومسؤوليتنا نحوه. أيها الإخوة، أولاً أعرفكم عن التسامح لغة أما الاصطلاح فالتسامح هو الصفح والعفو والإحسان، والذي يقابله التعصب والتطرف والطغيان. فقد عرفنا من القرآن الكريم ومن هذا الكلام إن هذا التسامح فقد عرفنا من هذا الكلام إن التسامح هو خلق إسلامي أصيل، بل هو خلق من أفضل الأخلاق وأطيبها، وبه تنشرح الصدور وتسعد القلوب وتطمئن النفوس، وبه تسمو الأرواح وترتاح. فالتسامح من أعظم الصفات التي حث عليها الله سبحانه جل وعلا في كتابه، حيث قال: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. فالإسلام دين التسامح الذي حث عليه في جميع أحكامه وتعاليمه، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم خير مثال لهذا التسامح، أنه سامح وعفى وتجاوز وقال لمن آذوه: اذهبوا فأنتم الطلقاء. فالتسامح والإحسان سبب لتوثيق الروابط والتعاون بين الناس، وسبب لرقي المجتمع وتقدمه بين الناس، وسبب لإزالة الظنون السيئة، وسبب لإزالة العداوات وإخماد المشكلات وتحويلها إلى صداقات ومحبات. أيها الإخوة، نظراً إلى أهمية التسامح من فضيلته ومنزلته في الإسلام، تعود المسؤولية إلينا أولاً أن نتحلى به، ثم نرسخ قيمه في نفوس الأفراد والمجتمعات، وهذه ضرورة أكيدة
لا سيما في عصرنا الراهن حينما الخلافات حاصلة ولغة العنف منتشرة وجو الإرهاب موجود في جميع جوانب حياة الإنسان، ونرجو من الله أن تقل الخلافات وتنقشع سحب العنف والإرهاب بالتسامح الديني هذا إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ذلك دعا الأخ محمد حنزلة في غيابه محمد فيضان أكمل أن يأتي أمامنا وليخطب، فليتفضل مشكور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم والمستمعين الكرام، إني أريد أن أقدم أمامكم خطبة مختصرة حول الموضوع التسامح الديني ومسؤولياتنا نحوه. أيها الحضور، نعني بالتسامح الديني أن يكون لكل فرد في الأمة حق فيما يعتقد وما يراه حقا، وأن تكون له الحرية في تأدية شعائر دينه كما يشاء، وأن يكون أهل الأديان المختلفة أمام قوانين الدولة سواء. ولننظر إلى الإسلام في ضوء هذا التعريف، نرى أنه من حيث في هذه المبادئات والتعليمات الكبرى هو أرقى الأديان في هذه المبادئات. ولننظر إلى الإسلام في ضوء هذا التعريف، نرى أنه في تحقيق هذه المبادئات والتعليمات الكبرى. ولكن الآن الأوضاع التي يعيشها المسلمون في كل ناحية من أنواع العالم تتطلب بهذا التسامح الديني للخروج من المشاكل والمآزق ولإزالة العقبات والعراقيل الموضوعة في سبيلهم. ولما لا يستطيع المسلمون حكومات وشعوبا نصرة الإسلام والمسلمين وإلى إيجاد التسامح الديني والتضامن الإسلامي. أيها الحضور، نيطت بهذه الأمة الإسلامية مسؤولية الوصاية على العالم ومسؤولية القيام بالقسط والشهادة لله، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله، ومسؤولية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله. أخيرا نلتمس من جناب الشيخ رئيس الحفلة أن يتحفنا بكلماته الثمينة القيمة تكون منارة في الحياة القادمة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من باب التسامح أن تسمحوا لي عدم إلقاء كلمة أو كلمة في هذه المناسبة، فالوقت لا يسمح لذلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازم تأتي الأرقام. الأرقام لابد أن قبل أن تأتي الأرقام لابد أن طيب موضوع التسامح هو موضوع مهم جدا، وإنما هذا التسامح موضوع الماضي والحاضر والمستقبل كذلك. وكتب السنة والتاريخ والطبقات والتراجم والسير كلها مشحونة بأمثال وبجوانب مشرقة
من التسامح. والتسامح ليس التسامح الديني فحسب، بل التسامح الخلقي والتسامح السياسي والتسامح الاجتماعي، ولا يطبقه ولا يمتثل به المسلمون فحسب، بل الأمم والشعوب إنما هم يختارون هذا التسامح، حيث أن التسامح هو من أسباب النجاح ومن أسباب السعادة ومن أسباب الفوز فيما يتوخاه المسلمون وغيرهم. فموضوع التسامح هذا مهم جدا، وكان ينبغي للمساهمين الكرام أن يأتي بأمثلة من السيرة والتراجم، كان مفيد جدا، لأن كتب كما قلنا لأن كتب التراجم والسير مشحونة مملوءة بأمثال التسامح. فالتسامح مشتق من السمح والسماحة، تقول سامحني، اسمح لي، سامحوني، سامحك الله، وما إلى ذلك من المشتقات. فهذه الكلمة كلمة يعني كلمة مهمة جدا. هذا السمح والسماحة وما إلى ذلك. فتجد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وفي حياة أصحابه والتابعين وتابعيهم، حتى الملوك والأمراء، حتى الحكم الإسلامي في ماذا في بلادنا. هناك ألف أظن الشيخ صباح الدين عبد الرحمن كتابا، إيش اسم الكتاب؟ التسامح الإسلامي إيش بالأردو؟ إسلامي رباداري أهد مغليامي. إسلامي رباداري أهد مغليامي. إذن معنى ذلك المغول الحكام المغول هم كذلك اختاروا لنجاح حكمهم التسامح. فنحن في زماننا هذا حاجتنا إلى التسامح، وحاجة الإنسانية إلى التسامح، وحاجة البشرية أشد وأخطر. فأظن كفاية في ذلك. حتى تأتي النتائج. حتى ما عندي شيء أنا أتي به. فهذا إن شاء الله فيه كفاية. ما شاء الله الطلاب يعني إنما ساهموا مساهمة قوية وبلهجات قوية وبأسلوب قوي ونشاط قوي. بس الذي يعني يوصفني هو أن فقط المساهمون هم المشاركون، لابد أن يكون المستمعون حتى يعني تتجلى مؤهلات كل ومساهمات كل مساهم تتجلى بين يدي طلبة العلم. ففي إن شاء الله ربما يعني المسابقات في لجان أخر وفي دور أخر كذلك. فمن لذلك على كل، والوقت يقتضي ذلك، على كل يعني كنتم يعني ما قصرتم في إلقاء كلمتكم. الحمد لله، بارك الله فيكم. وإن شاء الله أنتم يعني تختارون التسامح في كل مجال من مجالات الحياة إن شاء الله في المستقبل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقد ظهرت النتيجة لهذه المسابقة الختامية السنوية لزمرة الوسطى. فالجائزة الأولى حصلها عبيد الرحمن. من هو عبيد الرحمن؟
من أي صف أنت؟ من أي صف أنت؟ من أي سنة دراسية؟ نعم؟ أما الجائزة الثانية فنالها حسان بن نصر الله. من هو حسان؟ ما شاء الله. أما الجائزة الثالثة فحصلها محمد أنس. الجائزة الثالثة محمد أنس. بارك الله فيكم جميعا ووفقكم وكتب لكم إن شاء الله النجاح في المسابقات المستقبلية إن شاء الله في المستقبل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.